يا الله، السلام عليكم زبائن الكرام. مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه، كمل عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. موديل اليوم موديل جاردينيا، مشتغلين لكم سابقا وضفنا عليه بعض اللمسات والتعديلات وصار جاهز ويانا الحجز والتوصيل المباشر. خلال 24 ساعة يوصل لكم الطلب، والسعر خفضنا لكم به. سعر هذا الموديل قبل لا ندخل بتفاصيله سعره 2,600,000 دينار فقط، شامل خدمة الشد والنقل يكون مجانا لجميع محافظاتنا العراق. الوجه مال هذا الموديل يكون MDF 13 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم. قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور مترتين و62 سنتيم بالضبط، عرض الكنتور واحدة 3 امتار و30 سنتيم امام الزاوية بارتفاع، وعمق الكنتور والعرض مالته 110 سنتيمتر. الوجه مال هذا الموديل يكون كله حفر مكائن CNC، اللون off white فاتح، اضافه بعض التعتيق طالع عندنا.